بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أحبة الكرام، نكمل بقية الأسئلة. هذا سائل يقول: هل يجوز دفع الزكاة لليونيسيف؟ الجواب: لا يجوز دفع الزكاة لمنظمة اليونيسيف لرعاية الأطفال، لأن نشاطها ونفقاتها لا تخص المسلمين، وبالله التوفيق. هذا سائل يقول: هل يجوز صرف بعض الزكاة إلى الجمعيات الخيرية كجمعية البر وإطلاق سراح السجناء بالحق الخاص؟ الجواب: أما بالنسبة لصناديق البر، فإذا علم أن القائمين عليها يصرفون ما يرد إليه من الزكاة في مصاريفها الشرعية أو في بعض مصاريفها كالفقراء والمساكين، وأنهم من الأمانة والثقة والديانة والصلاح بحال يعطي الإطمئنان إليهم والثقة بتصرفهم، فلا بأس بإعطائهم من الزكاة ليتولوا صرفها في المصارف الشرعية التي يعرفونها. وأما بالنسبة للمسيونين لقاء الحق الخاص، فقد بين الله جل وعلا أهل الزكاة في قوله: إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل. وذكر الغارمين من أصناف أهل الزكاة، والغارمون قسمان: قسم غرب لإصلاح ذات البين ما أحمد به فتنة وقعت بين جماعة حصل بسببها التزامات مالية مثلا، فالتزم بدفعها على نية الرجوع بها على زكاة المسلمين، فهذا الصنف من الغارمين يعطى ما غرمه من الزكاة. القسم الثاني: الغارم لإصلاح نفسه وحاله في مباح، كمن يستدين لنفقته ونفقة من تلزمه مؤنته أو تجب عليه التزامات مالية ليس الظلم والعدوان سببها، فإنه يعطى من الزكاة ما يقابل ما به ما غرم به، وبالله التوفيق. هذا السائل يقول: ما قولكم في صندوق البر الموضوع في المسجد ينفق منه على الطلبة وغيرهم، هل يوضع فيه الزكاة؟ الجواب: مصارف الزكاة بينها الله جل وعلا بقوله: إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله، والله عليم حكيم. وصناديق البر التي توضع في المساجد وغالبا ما تكون لمصلحة المسجد ومن يخدم أو يتعلم فيه ليست من هذه الأصناف الثمانية، فلا يجوز وضع شيء فيها من الزكاة، ويشرع مساعدة أهلها بغير الزكاة المفروضة، لقول الله جل وعلا: وتعاونوا على البر والتقوى، وقوله جل وعلا: وافعلوا الخير لعلكم تفلحون، وبالله التوفيق. هذا سائل يقول: أرسلت مبلغا إلى خالي بالسودان ولم أذكر له أنها زكاة، لأنني لو ذكرت له أنها زكاة لا يأخذها، وتركت هذا بيني وبين الله، هل زكاتي صحيحة؟ الجواب: إذا دفعت زكاتك إلى من تعلم أنه مستحق لها بنية الزكاة فهي زكاة صحيحة، ونرجو أن يقبلها الله جل وعلا منك زكاتك، ولا يلزمك إخبار الآخذ بأنها زكاة، وبالله التوفيق. وهذا سائل يقول: هل يجوز دفع الزكاة للمعوقين؟ الجواب: لا مانع من الاستفادة من أموال الزكاة فيما يتعلق بالمعوقين من الفقراء من المسلمين، وبالله التوفيق. هذا سائل يقول: هل يجوز بناء المساكن من الزكاة للفقراء؟ الجواب: لا يجوز أن تدفع الزكاة في بناء المساكن للفقراء، والواجب أن تسلم لأهلها لتمولها والتصرف فيها، وبالله التوفيق، والحمد لله رب العالمين. هذا سائل يسأل ويقول: ممن تصرف الزكاة ونأمل تفسير كل نوع من مستحقيها؟ الجواب: تصرف للأصناف الثمانية التي ذكرها الله جل وعلا في قوله: إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله، والله عليم حكيم. الفقير الذي يجد بعض ما يكفيه، والمسكين الذي لا شيء له. وقال بعض العلماء بالعكس وهو الراجح، والمراد بالعاملين عليها السعاة الذين يبعثهم إمام المسلمين أو نائبه لجبايتها، ويدخل في ذلك كاتبها وقاسمها. والمراد بالمؤلفة قلوبهم من دخل في الإسلام وكان في حاجة إلى تأليف قلبه لضعف إيمانه. والمراد بقوله وفي الرقاب عتق المسلم من مال الزكاة عبدا كان أو أمة، ومن ذلك فك الأسارى ومساعدة المكاتبين. والمراد بالغارمين من استدان في غير معصية وليس عنده سداد لدينه، ومن غرم في صلح مشروع. والمراد بقوله جل وعلا وفي سبيل الله إعطاء الغزاة والمرابطين في الثغور من الزكاة ما ينفقونه في غزوهم ورباطهم. والمراد بابن السبيل المسافر الذي انقطعت به الأسباب عن بلده وماله، فيعطى ما يحتاجه من الزكاة حتى يصل إلى بلده ولو كان غنيا في بلده. وإذا أردت التوسع في ذلك فراجع تفسير البغوي وابن كثير رحمهم الله جل وعلا.
هذا سائل يقول: هل الموظف الذي يتقاضى مرتبا شهريا يستحق الزكاة إذا لم يكن يكفيه مرتبه تماما؟ الجواب: إذا لم يكن مرتبه الشهري يكفيه ولم يكن له دخل آخر يكمل كفايته كان مستحقا للزكاة، فلمن وجبت عليه أن يعطيه منها ما يكفيه لنفقاته المباحة، لأنه يعتبر والحال ما ذكر من المساكين. وهذا سائل يقول: هل لجابي الزكاة أو الذي يقوم بتوزيعها على مستحقيها أن يأخذ شيئا من هذه الزكاة؟ إن كان الجواب نعم، فما مقدار ما يستحقها؟ الجواب: إذا كان من يجبيها أو يوزعها مكلفا بذلك من ولي الأمر أو نائبه جاز له أن يأخذ منها ولو غنيا قدر ما يعطيه ولي الأمر أو نائبه. وهذا سائل يقول: إذا أعطاني رجل مبلغا من المال لتوزيعه على الفقراء ومضى عام كامل ولم يتم توزيع كامل المبلغ، فهل هذا حرام؟ وهل من المفروض أن يتم توزيع الزكاة قبل حلول الحول عليها، علما بأن عدم توزيع هذا المال كان بسبب عدم وجود المستحقين لها؟ الجواب: يجب على من وكل إليه توزيع مال الزكاة في مصارفها الشرعية أن يعجل بإعطائها لمستحقيها قدر الطاقة ولو بنقلها إلى المستحقين في بلد آخر. وهذا سائل يقول: هل يجوز صرف الزكاة على المدين؟ أي إذا كان رجل مستدينا مبلغا من المال لشراء أرض مثلا، فهل تصرف عليه الزكاة؟ وما مدى استحقاق الزكاة على رجل تدين لشراء ملابس لأبنائه أو سيارة يستعين بها على ضرورات الحياة؟ الجواب: إذا استدان إنسان مبلغا مضطرا إليه لبناء بيت لسكناه أو لشراء ملابس مناسبة أو لمن تلزمه نفقته كأبيه ولأولاده أو زوجته أو سيارة يكد عليها لينفق من كسبه منها على نفسه ومن تلزمه نفقته مثلا، وليس عنده ما يسدد به الدين، استحق أن يعطى من مال الزكاة ما يستعين به على قضاء دينه. أما إذا كانت استدانته لشراء أرض تكون مصدر ثراء له أو لشراء سيارة ليكون من أهل السعة أو الترف فلا يستحق أن يعطى من الزكاة، وبالله التوفيق. هذا سائل يقول: لمن تعطى الزكاة وهل لا يجوز إعطاؤها إلا للموحد المصلي أو للمسلمين وكفى؟ وهل يجوز نقلها من أجل الأقارب؟ الجواب: تعطى الزكاة لمن فرضها الله جل وعلا بقوله جل وعلا: إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم. ولا تعطى إلا لمن تحقق إسلامه ظاهرا، لقوله عليه الصلاة والسلام لمعاذ بن جبل رضي الله عنه لما بعثه إلى اليمن: فأعلمهم أن الله افترض عليهم صدقة تؤخذ من أغنيائهم وترد في فقرائهم. وكلما كان المعطى من الفقراء والمساكين أتقى وأكثر طاعة فهو أولى من غيره. والأصل في الزكاة أن تصرف في فقراء البلد التي بها المال للحديث المذكور، وإن دعت حاجة إلى نقلها كأن يكون فقراء البلد التي ينقلها إليه أشد حاجة أو أقرباء للمزكي بجانب أنهم فقراء أو نحو ذلك جاز النقل، وبالله التوفيق. هذا السائل يقول: هل يجوز لمن احترق بيته أن يأخذ من مال الزكاة؟ الجواب: إذا صار باحتراق بيته فقيرا جاز له الأخذ من الزكاة، وبالله التوفيق. هذا سائل يقول: هل يعطى اليتامى من أموال الزكاة المفروضة؟ الجواب: ينفق عليهم ويعطون منها بقدر حاجتهم إذا كانوا فقراء، بكونهم حينئذ من الأصناف الثمانية المذكورة في قوله جل وعلا: إنما الصدقات للفقراء والمساكين إلى آخر الآية، وبالله التوفيق. وهذا سائل يقول: هل تجوز الزكاة إلى فاقد الوعي أي المجنون وعنده أولاد صغار وزوجته لا تصلي، هل تعطى للزوجة لأنه فاقد العقل؟ الجواب: يجوز دفع الزكاة لفاقد الوعي وتسلم لوليه ويعطى ما يكفيه ويكفي عائلته، وبالله التوفيق. وهذا سائل يقول: 3 أطفال مات والدهم ولهم 3 أعمام، يقوم أحدهم أغناهم وأكثرهم مالا طوعا بالإنفاق عليهم، فهل يجوز له أن يعطيهم من زكاة ماله أم لا؟ الجواب: إذا كان الأطفال الذين توفي والدهم فقراء فيجوز لعمهم أن يعطيهم من الزكاة ما يكفيهم لسنتهم، وبالله التوفيق. وهذا سائل يقول: هل يجوز صرف الزكاة للعاملين في المؤسسة علما بأن بعضهم في حاجة لها وجنسياتهم من خارج المملكة؟ الجواب: يجوز أن تعطى منها للفقراء والمساكين منهم وإن كانوا غير سعوديين، ولا تعتبرها من مكافآتهم وجوائزهم التي جرى العرف بإعطائهم، ولا تقصد منها تنشيطهم في العمل بمؤسستك لتستفيد من ورائهم زيادة في العمل والربح. وهذا سائل يقول: هل يجوز صرف الزكاة لمستحقين يقطرون خارج المملكة في بلدان عربية وإسلامية مع العلم أنهم هناك بعيدون عن الأنظار؟ الجواب:
نعم يجوز إذا كانت الحاجة في بلاد الإسلام غير السعودية أشد أو كان هناك أقارب فقراء لا يفطن لهم من حولهم. هذا سائل يقول: هل يجوز صرف مبالغ من الزكاة على الأقارب الفقراء منهم ومتوسطي الحال؟ الجواب: نعم يجوز صرفها للأقارب الفقراء الذين ليسوا من أصولك ولا من فروعك ولا تنفق عليهم وتكون زكاة وصلة رحم. وأما متوسط الحال فإن كان لديه من المال ما يكفيه ويفوم بشؤون حياته فلا يجوز صرفها له، وإن كان يكفيه مع شدة وتقدير جاز أن تعطيه منها ما يسد حاجته. وهذا سائل يقول: هل يجوز صرف الزكاة إلى طلبة العلم الذين هم في حاجة ماسة إلى المساعدة المالية؟ الجواب: نعم يجوز إعطاؤهم منها لحاجتهم إليها وبالله التوفيق. هذا سائل يقول: هل يجوز دفع الزكاة للإعانة على الزواج؟ الجواب: يجوز إذا كان لا يجد نفقات الزواج العرفية التي لا إسراف بها وبالله التوفيق. هذا سائل يقول: هل تجوز الزكاة كلها على رجل فقير وهو قريب لي أي عم لي؟ الجواب: نعم يجوز ذلك في حدود حاجة ذلك الفقير وبالله التوفيق. هذا سائل يقول: جاء ذكر الفقراء والمساكين في قوله جل وعلا: إنما الصدقات للفقراء والمساكين إلى آخر الآية الكريمة، ونستفتي سماحتكم عن معنى الفقير والمسكين المذكورين في هذه الآية الكريمة، ثم في حالة اشتراط إعطاء كل من الفقير والمسكين ما يكفيه، ماذا تعني الكفاية هنا بالنسبة للفقير وماذا تعني الكفاية هنا بالنسبة للمسكين؟ الجواب: الفرق بين الفقير والمسكين أن الفقير هو من لا يملك ما يسد حاجته ولا يقوى على كسب ما يسدها، والمسكين من كان أخف حاجة من الفقير. هذا هو الصحيح من أقوال العلماء فيهما. وقال آخرون عكس ذلك: ويعطى كل منهما ما فيه كفايته أي ما يسد حاجته سنة مع مراعاة دخله دون زيادة عليها، لأنه بأخذه ذلك صار غنيا، والحاجة تختلف باختلاف البيئة في المدن والقرى وبالله التوفيق. وهذا سائل يقول: إذا كان هناك رجل موظف خارج الهيئة ويعول 10 أنفار أو 7 أنفار ويخص من راتبه شيء للغرماء، فهل له بالزكاة حق أو يحرم؟ الجواب: إذا لم يكن عند من ذكر في السؤال وأمثاله من الموظفين ما يكفيه ولا عنده كسب من العمل الحر يكفيه أو ليس له قدرة على كسب ما يكفيه نفقة له، ولمن يعول جاز له أن يأخذ من مال الزكاة بقدر ما يكمل نفقته، ونفقة عياله في حدود المعروف لأمثاله في النفقة. وليس من الأخلاق الكريمة أن يتنازع من يستحق الزكاة أحدا من جبات الزكاة ويوجد خصومة بينه وبينهم، بل ينبغي له أن يعف نفسه، فإن أعطي حمد الله وإلا سأل الله جل وعلا من فضله سبحانه وبالله التوفيق. هذا سائل يقول: من هم المؤلفة قلوبهم وهل يجوز صرف الزكاة لهم؟ الجواب: يجوز صرف الزكاة للمؤلفة قلوبهم بنص القرآن الكريم، وهم الرؤساء المطاعون في قومهم إذا كان يرجى بذلك إسلامهم أو قوة إيمانهم إن كانوا مسلمين، أو كف شرهم أو إسلام نظرائهم وبالله التوفيق. هذا سائل يسأل ويقول: هل يجوز أن يعطى من زكاة المال أو النسك يوم النحر للجار الكافر المشرك الذي ليس بينك وبينه قرابة؟ الجواب: بين الله جل وعلا مصارف الزكاة في آية التوبة، وهي قوله جل وعلا: إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم. وقال صلى الله عليه وسلم لما بعث معاذا إلى اليمن: أخبرهم بأن الله فرض عليهم أي المسلمين صدقة تؤخذ من أغنيائهم وترد في فقرائهم، متفق على صحته، فلا يجوز أن يصرفها في غير المسلمين إلا المؤلفة قلوبهم. وأما الأضحية فلا بأس بإعطاء الجار الكافر والقريب الكافر منها لأنها صدقة من الصدقات وبالله التوفيق. وهذا سائل يقول السائل: هل يجوز إعطاء زكاة الثمار للكفار؟ الجواب: لا يجوز إعطاء الكفار من زكاة الأموال والثمار وزكاة الفطر ولو كانوا فقراء أو أبناء السبيل أو من الغارمين، ولا تجزئ من أعطاهم، ويجوز أن يعطى فقيرهم من الصدقات العامة، وتتبادل معهم الهبات والمبرات إذا لم يكن منهم اعتداء يمنع من ذلك، لقوله جل وعلا: لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم إن الله يحب المقسطين وبالله التوفيق. هذا سائل يقول: ما حكم جوار الكافر؟ هل يجوز أن يدفع له الصدقات وزكاة الفطر
وحضور جنازاتهم. الجواب: لا يجوز دفع الزكاة ولا صدقة الفطر ولا حضور جنائزهم، وأما إعطاؤهم من الصدقة غير الواجبة تأليفا لهم فلا بأس بذلك، وبالله التوفيق. هذا السائل يقول: هل يجوز إعطاء تارك الصلاة من الزكاة؟ الجواب: لا يجوز لك أن تعطيه من الزكاة، ولك أن تبره وتساعده بغيرها مما ينفق منه أو يعالج منه نفسه، عسى أن يرق قلبه ويهتدي إلى العمل بشرع الله جل وعلا ويحافظ على أركان الإسلام وشعائره، وبالله التوفيق. وهذا سائل يقول: هل يجوز إرسال الزكاة للأسير المسلم؟ الجواب: يشرع دفعها في فك رقبته من الأسر وفي الإنفاق عليه إن احتاج إلى ذلك، وبالله التوفيق. هذا سائل يقول: رجل مات وعليه دين ولم يخلف مالا، فهل يجوز دفع الزكاة لوفاء دينه؟ الجواب: الأصل في الشريعة الإسلامية أن من مات من أفراد المسلمين الملتزمين لتعاليم دينهم وعليه دين لحقه في تعاطي أمور مباحة ولم يترك له وفاء أن يشرع قضاؤه عنه من بيت مال المسلمين، لما روى البخاري ومسلم وغيرهما رحمهم الله جل وعلا أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ما من مؤمن إلا وأنا أولى الناس به في الدنيا والآخرة، اقرأوا إن شئتم النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم، فأيما مؤمن ترك مالا فليرثه عصبته من كانوا، فإن ترك دينا أو ضياعا فليأتيني وأنا مولاه، فإذا لم يتيسر قضاؤه من بيت المال جاز أن يقضى دينه من الزكاة إذا لم يكن الدافع هو المقتضي. قال شيخ الإسلام أحمد بن تيمية رحمه الله في مجموع الفتاوى: وأما الدين الذي على الميت فيجوز أن يوفى من الزكاة في أحد قولي العلماء، وهو إحدى الروايتين عن الإمام أحمد رحمه الله، لأن الله جل وعلا قال: والغارمين، ولم يقل وللغارمين، فالغارم لا يشترط تمليكه، وعلى هذا يجوز الوفاء عنه وأن يملك لوارثه ولغيره، ولكن الذي له الدين لا يعطى ليستوفي دينه، وبالله التوفيق. وهذا سائل يقول: هل يجوز دفع الزكاة للسجناء الكفار إذا كانوا مسجونين في ديات أو ديون عليهم لمسلمين؟ الجواب: لا يجوز دفع الزكاة للسجناء من الكفار، ولا مانع من مساعدتهم من غيرها، لقوله عز وجل: لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم إن الله يحب المقسطين، وبالله التوفيق. هذا سائل يقول: هل يجوز إعطاء شخص يطلب المساعدة للزواج من الزكاة؟ الجواب: إن كان من الفقراء والمساكين أعطي منها، فإذا أراد أن يدفعه للزواج فهذا إليه، وإن لم يكن من الفقراء والمساكين وكان قد تزوج وصار عليه دين بسبب الزواج وليس عنده من المال ما يدفعه لأصحاب الدين، جاز أن يدفع له من الزكاة ما يكفي لوفاء الدين لأنه غارم، وبالله التوفيق. هذا سائل يقول: هل الزكاة مسموح بصرفها على إركاب وإنفاق الحج لفقراء المسلمين الذين لا يملكون شيئا لأداء الفريضة والذين هم معفون منها؟ الجواب: يجوز صرف الزكاة في إركاب فقراء المسلمين لحج فريضة الإسلام ونفقتهم فيه، لدخوله في عموم قوله جل وعلا: وفي سبيل الله، من آية مصارف الزكاة، وبالله التوفيق. هذا سائل يقول: هل يجوز شرعا الصرف من الزكاة في النفقة على المدارس الإسلامية ورواتب المدرسين وسد الحاجات التي من أجلها إحياء هذه المدارس؟ الجواب: لا يجوز الصرف من الزكاة في النفقة على المدارس الإسلامية إلا إذا كانت تدفع للفقراء من المدرسين والموظفين الآخرين والطلاب من أجل فقرهم، وبالله التوفيق. هذا سائل يقول: إنني جمعت زكاة مالي وفتحت بها خط القرية في رأس جبل لا يوجد لهم خط، وأن الكثير منهم فقير ليس عنده مال، مع العلم أن مقدار هذه الزكاة 850 ريالا. أرجو إفهامي عن هذه الزكاة، هل هي تبرأ بها ذمتي وحلالي أم لا، مع العلم أنني واحد من الذين يحتاجون هذا؟ الجواب: الزكاة التي دفعتها على الوجه المذكور غير مجزئة، بل هي صدقة منك على أهل البلد، وعليك أن تخرج الزكاة وتصرفها في مصارفها الشرعية المذكورة في قوله جل وعلا: إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل، وبالله التوفيق. هذا السائل يقول: هل يجوز إهداء كتب شرعية لفتاة من الله جل وعلا عليها بالهداية وتحجبت، أو لشاب هداه الله جل وعلا لطريق الإيمان من مال الزكاة؟ الجواب: لا يجوز شراء كتب بمال الزكاة وإهداؤها، بل تدفع عينا لمستحقيها الذين ذكرهم الله جل وعلا في كتابه:
فقال: إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم، الآية، وبالله التوفيق. هذا سائل يقول: لدي مبلغ فلوس وأخرج زكاتها كل عام وأعطيها لمستحقيها، ولكن لكثرة الخيرات في بلادنا وقلة الضعفاء وعدم معرفتهم أرجو إفادتي، هل أعطيها لمستحقيها من أقاربي الذين لا يحق لي ميراث فيهم؟ آمل توجيه بالأصح لإخراج هذه الزكاة، جزاكم الله خير الجزاء والإحسان. الجواب: يجوز إعطاء الزكاة لأقارب المزكي الذين لا تلزمه نفقتهم كأبناء عمه إذا كانوا فقراء، فإن الصدقة على ذي الرحم صدقة وصلة كما جاء في الحديث، وبالله التوفيق. والحمد لله رب العالمين.